السلام عليكم. بونجور. أزوف اللون. في هذه الحصة باغي نتكلم على فكرة اللي تجيب للناس الخدمة. الفكرة هذه بلا ما نديرو بلا ما نجيبو دراهم، بلا ما نديرو كريدي، بلا ما نديرو فينانسمون. J'ai une idée, je vais vous présenter une idée qui va permettre de créer de l'emploi. En réalité, j'ai plusieurs idées qui vont redynamiser l'économie sans qu'on ait besoin de financement ou là de donner des crédits à des entreprises publiques. La réflexion taille, elle est basée d'abord sur les magasins, donc tout ce qui est privé. Étant donné que jusqu'à présent, les structures publiques n'ont pas pu aboutir parce qu'il n'y a pas en réalité un marché derrière fonctionnel important. ما نجموش المؤسسات العمومية تاع الدولة ما نجموش يتطوروا لأن ما كاش سوق كبير اللي ينجموا يتعاملوا معاه. L'idée c'est quoi? Comme dans tous les pays modernes, les boutiques, les magasins sont ouverts jusqu'à minuit et dans certains cas, pour les cafés et restaurants, certains sont ouverts jusqu'au matin. Et puis, dans d'autres pays, c'est toutes les entreprises, toutes les administrations fonctionnent 24 sur 24. Là, nous avons une population travailleuse pas très importante. Donc, supposons que nous avons 4 millions de gens qui travaillent. Si maintenant on ouvre les magasins dans les grandes villes, dans les villes en général, jusqu'à minuit, qu'est-ce qui va se passer? Les entreprises, donc en ouvrant les magasins, vont être obligés d'avoir des équipes. Une équipe le matin, une équipe le soir. نعاود لها بالعربية باش تفهموا واش راني نهضر. كاين باغ اكزومبل مؤسسات هاد الحوانت تاعنا بولونجري، باتيسري، بوشي، اليمونطاسيون جينيرال اكسيتيرا. حنا يحلو لا بليبار دو طون يحلو حتى ل6. كاين اللي يحلو حتى 8. كاين ساتان فيل، كاين ساتان مدن، كاين مدن اللي تصيب حالين ولا دي فيلاج تصيبهم حالين. دونك الفكرة كل الحوانت اللي يحلوا حتى 12 تاع الليل. وكاين قهاوي ماشي تاع لي تيراس، تاع قهاوي على الانتيريور دو قهوة ينجموا ريستورون قهوي ينجموا يحلوا حتى الغدوة من الصباح. علاش ماشي لي تيراس؟ باش ما يديروش الحس على لي فوازان اكسيتيرا. دونك كاس كي va se passer؟ certains ينجموا يخدموا une équipe، اخرين 2 équipes. اللي يحلوا حتى الصباح ريستورون اكسيتيرا يحلوا حتى الصباح. دونك عندنا اون تروزيام ايكيب. صافي دير كان عندنا 4 مليون تاع الناس هنا يخدموا في الصباح، يقولوا عندنا 8 ملايين تاع الناس يخدموا في الجزائر. مانتنون كي يخدموا ايماجينون باغ اكزومبل قهوه، نقبلوا قهوه الصباح عندها 3 خدامه، العشيه في الليل عندها 3 خدامه، عندنا 6 خدامه اللي راهم يخدموا. ايماجينون باغ اكزومبل نديروا فكره باللي هذوك اللي يخدموا في الليل نقصوهم في الضرائب، واللي يخلصوا 100% يخلصوا 50%، واللي يخدموا حتى الغدوه من ذاك الصباح نقصوا لهم الضرائب، واللي يخدموا يديروا 50% يديروا 25%. واش يكون كاين؟ نولوا عندنا دابور pour l'administration عندها الضرائب اون بلوس، كانت عندها تاع الصباح دوك عندها تاع العشيه، وعندها تاع الليل، تاع الليل حتى الصباح. دونك هذه الفكره هذه واش تزيد تجيب؟ نقولوا باغ اكزومبل رحنا عند كيما دروك رانا اون كونسوم، نقبضوا حاجه سهله.
قهوة بايظة. قهوة le matin ils vous vendent نقولوا 10 bouteilles في الصباح. دونك نقولوا لا برودكسيون تاعنا راهي لا برودكسيون عندنا تاع 12 بوتاي 12 قرعة تاعنا. كي نجو نحلو في الليل إلا قلنا لا ميم شوز، إلا قلنا 12 بوتاي ما يسبو كو حنا لا برودكسيون تاعنا ماهيش يعني غير فيها غير 12 بوتاي. Et donc là on consomme on consomme 10 قرعة. Ça veut dire que باش تريبوندي لا دوموند تاع العشية تاع 10 قرعة واحد اخرين يليق اون برودكسيون اديسيونيل، يليق انتاج واحد اخر. دونك مؤسسات اللي عندهم اللي راهم يخدموا دروك يليق يديروا لي زيكيب باش ينجموا يريبوندوا لهذاك البوزون. صافي اللي يبيع الماء، اللي يبيع الغازوز، اللي يبيع لو ري، اللي يبيع l'alimentation، اللي يبيع etc etc. Donc le fait de dynamiser ces magasins, de créer des équipes, de leur permettre d'ouvrir, ça va nous donner beaucoup d'emplois. Et en même temps, ça va permettre à la ville de vivre. Parce que maintenant, la vie ne vit pas et l'Algérie ne vit pas. إلا كنا نروحو نتخباو على 6 تاع الليل، نروحو ندخلو لديورنا ونخافو اكسيتيرا. اللي يخرج برا يخاف كش من لاغريسيون ولا يضربوه اكسيتيرا. ما جو بونس بلي هذه فكرة سهلة ننجمو اون ديسيزيون، قرار بون ماشي قرار ينتخذ هكذاك، يليق يدرس. كاين الناس يقولك بلي دارو لا ولاية دارت لا ولاية تاع الجي، لا بي سي تاع الجي دارت كانت رايحة دير هذا القرار وما مشاش. لا ما مشاش، ماشي الناس ما مشاوش، باسكو يفو اكسبليكي. كان دي سال دو سينما، دي سال دو ريونيون اكسيتيرا، يفو هذا لي ماغازان يفو لو اكسبليكي بوكوا، يفو لو اكسبليكي لو كومون، كيفاش راح يتصرا، واش راح يربح، واش لا سوسيتي با تربح. على ليميت لا سوسيتي اون بارل با، مي هو هذاك مول الماغازان يفو لو اكسبليكي كيفاش كيحل الحل تاعو واش يربح. حنا نقولوا بلي يربح ديجا في لافونت، يربح في الضرائب ينقصولو، يربح ودار خير في الناس. باسكو كان جو برون باغ اكزومبل حنا لي فارماسي يقول لك لي فارماسي د كاد. نورمالمون يا با د فارماسي د كاد، يا توت لي فارماسي كي دوا اوفري لو ماتان لو جور. دونك او فارماسيان دافوار deux équipes على ليميت ما يبيعش بزاف الدواء. لي دوز ايكيب تاع كان عنده 3 في الصباح يدير 2 العشيه. ما عندوش لا بوسيبيليتي باش بون مانتنون كاسكي ما عندوش لا بوسيبيليتي باش يخلص. مانتنون ماشي سولمون نقصوا لي ضرائب، il faudrait aussi au niveau des charges sociales نقصهم. actuellement les charges sociales فيهم 36%، c'est-à-dire لا خدم واحد عطالو مليون في الشهر اللي يخلص عليه لي شارج سوسيال تاع لاسيورونس اكسيتيرا، خلص 360 ألف أونسيان. دونك 3600 دينار. دونك تجيه ان بو لورد باش يركروتي ان او دو اكسيتيرا. دونك il faut diminuer les impôts, il faut diminuer les charges sociales et donner certaines facilités et flexibilité. Donc revoir le code du travail pour donner un peu plus de flexibilité aux entreprises et en même temps faire en sorte que les gens aient plus de possibilités de travail. في la séance précédente suivante نهضرلكم على فكرة واحدة أخرى اللي تهم الخدمة. باسكو المشكل البرانسيبال، المشكل الأساسي تاع الجزائريين، تاع لي جون الجيريان، ماشي لي جون الجيريان، ميم لي سينيور ما عندهمش خدمة. اي دونك تصيب في فاميلا، تصيب واحد بيتات يخدم وتصيب 3 قاعدين ما يدير والو. دونك لا هو دخل معاه قرعة ماء يشربوها 3
الوغ كي نخدموا الناس نحلوا لي ماغازان اكسيتيرا يولوا له ثلاثه يخدموا وكي يولوا ثلاثه يخدموا يدخلوا للدار اللي عنده اللي شرا خبزه يشري ثلاثه اللي شرا ماء يشري ثلاثه قراع اللي شرا فري ثلاثه بيرسون يدخلوا بلي فري دونك عندنا بوكو دافونتاج سيلمون افيك اون ديسيزيون الا ما فيها والو ما فيهاش الدراهم اللي نخسروهم اكسيتيرا اي بي اون فا ترافايي دو فاسون فليكسيبل مع الاول اون فا فوار لي جون كي فال هما كي سون داكور باسكو كاين دي ماغازان اللي يشوفهم حالين ومن بعد كاين دوطر ماغازان يفو لور اكسبليكي بروغريسيفمون باش tout le monde adhère à cette idée, à cette solution اللي تعاون كاع الناس وتعاون كاع البلاد. انا شفناها باغ اكزومبل في نهار في رمضان واش كاين كاع les magasins sont ouverts. Donc déjà le fait que ils sont ouverts, il y a des achats etc. Et puis ça nous permet de nous détendre نخرجوا نريحوا ماشي ندخلوا الخدمه باش نروحوا للتلفزيون. اي بي كاين اللي ما عندوش خدمه دونك نهار كامل هو قاعد يدور وراكم شايفين لي جون واش راه صار لهم لا سيجاريت لا حاشاكم لا دروغ كاين الناس اللي يبغوا يخرجوا من البلاد ما عندهم aucune perspective. Donc maintenant, il faudrait qu'on pense à la solidarité nationale. La solidarité nationale, c'est comme ça. C'est de pouvoir s'entraider et en même temps gagner tous ensemble. Les Chinois ont choisi, à partir d'une phrase, ils ont choisi une politique. Je vois par exemple à l'époque, quand Mao Tse-tung نجمو نقولوا قائد كبير بصح واش صرا هذا القائد الكبير ما نجمش يطور الشين. جا واحد دان تاوبين واش قال لهم ترفهوا كاع. alors que maintenant par exemple في البوفوار تاعنا اللي صرا تاع لي 20 ans ولا ان بو بلوس كانوا يقولوا نترفهوا كاع صدي هما يترفهوا كاع. انا واش نقول نترفهوا حنا كاع إلا حنا نكونوا كاع ريش et on peut être riche parce que le pays dans lequel on est l'Algérie dans laquelle on est البلاد اللي رانا عايشين فيها قارة جاي جوست ابري الاسترالي المساحة أول بلد في الميديتيراني أول بلد في الأفريقيا أول بلد في العالم. احنا المساحة تاعنا شغل مساحة تاع الأوروب دي نور انجليز امريكا انجليز الالمان الايطالي الاسباني etc. هما معايشين 450 مليون 400 مليون نسمة. احنا ماناش منجمين نعيشوا 40 مليون نسمة. دون 30 ans نولو بيتيت 80 نسمة. كل ما نخموش مانتنون باش نخرجوا مانتنون من الغرق نسيبو روحنا كيما في لي صابل موفون نغرقوا كومبليتوم. السلام عليكم.